ديما تكون عندك هذيك لا توش ديالك داك لو ريغار ديالك اللي يكون ان بلوس. علاش الناس غادي يجيو غايقول لك بغيت نخدم مع ياسمين الطاهري بور ان بروجي اكس، حيت غادي يكون عندها داك لو ريغار داك لابور ارتستيك ديالك ديك لا توش بيرسونيل. La vérité تيجيني شويه بريتونسيو لو فيت نقول انا جو سوي ارتيست. En général pour هذاك لو كوتي كنقول جو سوي بلوس اون توش ا تو، حيت تنبغي لا بانتور تنبغي لا فوتو، كندير شويه عاوتاني عندي درت اون بتيت مارك دو كيمونو، دونك جيم فريمون انا جيم با مونويي، تنبغي ندير بزاف د الحوايج. Moi, j'aime bien prendre les personnes âgées en photo. علاش حيت chaque visage, chaque ride pour moi, elle raconte une histoire, une expérience اللي دازت منها هذيك la personne, اللي عاشتها هذيك la personne. Donc, أنا j'aime bien imaginer le scénario في راسي، نقول هاد la personne دازت des moments difficiles, moins difficiles, et essayer de deviner la vie ديال هذيك la personne. Pour moi, هذيك la photo, elle raconte une histoire, une vraie. Tout comme pour les enfants, justement. Et les enfants, c'est une histoire inverse. L'histoire inverse هي كتخلي الواحد تتساءل مع راسو شنو غادي تكون حياة هذاك لونفون من بعد، شنو غيولي. كاينين اللي كنهضروا معاهم كيقولوا لي انا بغيت نولي طبيب، ما عرفتش واش ولاو ابخي داكشي اللي كانوا باغيين. فوالا سي كوم بحال دابا هاد لونفون اللي صورنا سيتي لور دي انونداسيون، كنا مشينا عطيناهم لي دونغي اليمونتير وداكشي، وتتقول بوتيتر كابخي سا في ا كومبليتمون شانجي ولا طبيب ولا شي حاجه جو سي با. دونك سي اون هيستوار كون راكونت ا ترافير هذيك ليماج. كازا لا فيغيتي فيها كل شيء فريمون. جو تروف كو داكشي اللي كاين في كازا، الروينه ديال كازا كل شيء، وما سي اون بليس ما تيبانش لي نقدر دابا نعيش في شي بلاصه اخرى من غير كازا. نيفو كولتوريل، نيفو ديال الخدمه فيها كل شيء زعما اللي سورتو او نيفو دو لار. Donc je vais vous tableau, c'est mon tableau préféré. Il regroupe mes passions, la photo ou la peinture. Et en même temps, c'est تصويرة ديال كازا وعزيزة عليا كازا بزاف، زعما داك الحب ديال كازا. كنت درت اون اكسبو ودايوغ خليت عندي هذا، سيتي مون بريفيري، ما بغيتش نبيعو. J'aime beaucoup parce que aussi c'est de raconter une histoire. L'histoire ديال كازا مع الطاكسيات بيضين، مع لي زونسيان زيموبل اللي عندنا اللي مالوروزمون ils sont de plus en plus délabrés. وكنت بغيت نخلي اون تراس ديال هذوك لي زيموبل اللي عندنا في كازا qui sont un peu abandonnés. En fait la vérité هذيك لا فورم جات بوحدها. تلقيت راسي ديما تنصبغ في الصباغه ديالي سي دي كاري. جو بونس حيت انا جو سوي اون بيرسون تري كاري، عندي بلون بلون نوار نوار، ما عنديش هذوك لي نيونس دو غري ميم سي دون لا بانتور il faut avoir هذوك لي نيونس. C'est bien en fait de prendre une personne en photo. حيت انا quand je prends une personne en photo بحال avec l'expérience بحال on lit un peu في لا بيرسون، كنشوفوا سي لي تيميد، كنشوفوا واش تايقه في راسها، واش الي سامبا. المهم سي دي تروك كون ريسون كونط اون بران اون بيرسون ان فوتو. هو تيقول لك راه اون فوا لام دو لا بيرسون ا ترافير سون ريغار اي فوالا. C'est l'une de mes créations, c'est un kimono.
En fait انا جاتني ليدي في واحد رمضان تنقول بوغ لي فام سي فري كو سي با ايفيدون الواحد تيبغي يخرج سورتو رمضان دابا تيجينا في الصيد دونك تتبغي تلبس تيشيرت جين وتجي تدير اون توش ان بو تراديسيونيل دونك ديما كنديرهم بالسفيفه عندي هذا كي ان جون اي نوار avec سفيفه هادو avec des galons donc ديما j'essaye d'apporter هذيك لا توش traditionnelle mais en même temps faire des choses modernes. Alors انا شنو تعجبني في كازا فريمون سي البحر واخا ما تمشيش ليه ديما جيساي d'y aller souvent et je me ressource beaucoup quand je marche j'aime bien عزيز عليا لا مارش بزاف دونك تمشي لعند دياب et en plus تمشي لواحد ليكول دو سيرف حيت جو سيرفي بوكو ان سيغتان مومون ولكن ملي فتحت على عينيا ما بقيتش نسيرفي بزاف ولكن هذيك البلاصه تتعجبني بزاف surtout en fin de journée c'est très agréable et الا بغيتو نمشيو ensemble